إيه الله ما يلعن هاي وضعيتي هاي قاعد، شلون راح تخلص المشكلة هاي ما ادري. ابو محمد، شنو السالفه؟ انت شوكت تسقي؟ ما وصلك الماي؟ مو انا السرايه وراك. وين يوصلني المي؟ ما شفنا حاط كرك وقاعد هنا. شنو السالفه؟ ها وليدي. اشتري لي موتور. اي وليدي، كأنك على موتور، تبشر. ابو محمد، انا اروح اشتري لحميد موتور وارجع لك اذا لقيت. اقول لك ابو حميد. قول. اول شيء حميد بعد صغير، مو ما تشتري له موتور. ابو محمد، رحم الله والدك، لا حد يتدخل، هذا ابني وما اخلي شيء بنفسه، شي يريد انا اجيب له. والله ابني الوحيد هذا. يلا حميد، يلا وليدي، قوم. بابا، اشتري لي موتور مثل ابو حميد. وليدي، اشتري لك موتور مثل ابو حميد؟ ابو حميد مدلل ابنه زيادة عن اللزوم، ومثل ما يقول ابو المثل، كل واحد يمدد على قد غطاه. يا وليدي، انا ما عندي ذيك الامكانية اللي تسمح لي نشتري، احنا يا دوب حاطين لقمتنا بحلوقنا وهاي القاع مدارينها، ماشي وليدي؟ فكل واحد يمدد على قد غطاه يا وليدي. يلا قوم وليدي، قوم قوم، خلينا نسقي القاع، قوم. امشي، تعبتني. تريد واحد يوديك للتواليت، تريد واحد يفرش لك، تريد واحد يسوي لك ريوق. امشي خليني اذبك، امشي. لا وليدي. امشي. لا لا وليد ولا شيء، امشي. هذا مقامك، اصعد اصعد، طب رجلك. انزل انزل انزل، يلا يلا. يلا يلا يلا، الوقت هذا انا من صدق. السلام عليكم. عليكم السلام. ابو حميد، شلونك يا خيي؟ محمد. شلون الزمن وياك؟ هذا الزبد. ايش فيك هاي يوم؟ ثانيته. ليش؟ شكو شكو ابو حميد؟ ابني ذبني بالشارع. من وين؟ ابني. حميد. إيه. دمك بالشارع، هذا المدلل، هذا اللي ما خليه شيء بحياتك اذا ما سويته له، يذبك بالشارع. هو وينه ابو بر الوالدين؟ وينه؟ وين حميد؟ وينه؟ هو كان يدري انه ابوه كان. ابو حميد، ابو حميد خيي، خيي ابو حميد، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. هيك جزاتهم، هيك جزات الاب اللي تعب واللي ربى واللي دلل، هيك جزاته ينشمر بالشارع. وين بر الوالدين؟ الله بسما وصل، الله بسما وصل، وصل بر الوالدين. هاي نتيجة الدلال الزايد. يا ما يا ما نصحتك، قلت لك يا ابو حميد، يا ما يا ما نصحتك، قلت لك الدلال ما يفيد. هذا الدلال. تليفونك يدق. حماد، ولا حماد يا ولد، خسوي تعقب ولا حماد، تشمر ابوك بالشارع، ولك ابوك ما بقى لك بالجثه. مع الاسف عليك يا حميد، مع الاسف عليك. انا لله وانا اليه راجعون. ياما ياما شباب هواية عافوا امهاتهم وعافوا ابهاتهم وتخلى عنهم، بينما ذا تجي هو الاب والام اللي كبروا وربوا ولبسوا ودللوا، هاي جزاتهم، هاي جزاتهم. بر الوالدين هو اللي يدخلك الجنة، بر ابوك، بر امك، هو جزاتهم. والله قسما بالله لو اخلص عمري كله ويفنى عمري واخلي من عمري على عمر ابويا وامي ما راح اجازي. دير بالكم على امكم ودير بالكم على ابوكم، الحياة ما تسوى شيء بدونهم.